اهلا وسهلا في حلقه جديده من Learn Egyptian Arabic with اسلام بدوي. النهارده معانا ضيف جديد. ضيفنا النهارده ريني. ازيك يا ريني؟ كويس. الحمد لله. انت؟ انا كويس الحمد لله. ايه الاخبار في واشنطن؟ ايه الاخبار في واشنطن؟ كله كويس. بس الجو حلو هناك عندك؟ عشان الجو هنا حر قوي قوي. الجو في واشنطن حر قوي. كمان أوك. وكمان في، انا مش عارف ازاي تقول humidity. رطوبه is humidity. رطوبة. طيب. اوكي واو، سو الجو حر في كل مكان الايام دي تقريبا. صح. اوكي ماشي. طيب الاول ممكن تحكي لنا شويه عن نفسك، تقول لنا انت مين، وبتعمل ايه في حياتك، وبدات تتعلم عربي ازاي او ليه؟ طيب، سبب. مهم. طيب، هقول لكم كل حاجة يلا ان شاء بينا. الله. okay. so um, انا اسمي ريني. اتولد في السلفادور، وأنا جيت من أمريكا وأنا عندي 10 سنين. حلو قوي. بعد كده دخلت في المدرسة في مهم. المدرسة وبعدين درست موسيقى. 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 صح. مهم. بعزف تشيلو مهم. جميل قوي. في الجامعة وكمان الجامعة ماريلاند. في جامعه ميرلاند لعبت موسيقى ولا اتعلمت موسيقى؟ أنا لعبت موسيقى وأنا في مدرسة. قبل كده. مهم. أنا وأنا كبرت في ميرلاند، أنا اكتشفت إني كنت لوحدي أوي. ما كانش عندي أصحاب. لما أنت مش من البلد، مهم. من أمريكا. مهم. آه، أنا حسيت إني لوحدي أوي. عشان كده أنا قررت إني عايز أتكلم مع أصحابي. عايز اتعلم هوايه جديده. هوية. وأنا بدأت أتكلم أعزف تشيلو مهم. وأنا وعندي 11 سنين. وانا عندي 10 سنين. اوكي وأنا واو. عندي المزيكا والتشيلو ساعدوك علشان تقابل اصحاب جديدة؟ لا. عشان أنا وأنا وصلت في أمريكا. أنا I don't know. أنا كنت عايز أتكلم حاجة جديدة. أنا كنت بحب الصوت ازاي تقول instrument. صوت بس الآلات الموسيقية. آلات is machine or machines and we call it for instrument as well. آلات موسيقية. مهم. حسيت في قوة كبيرة. مهم. بس بعد 10 سنين أنا رحت للجامعة مهم. ودخلت للجامعة ودرست موسيقى في في الجامعة. واو. ولما وصلت لأمريكا في الأول، في أول فترة في أمريكا، كنت بتتكلم إنجليزي في الوقت ده؟ لا، ما كانش عارف إنجليزي خالص. أنا اتكلمت إنجليزي وأنا كنت في المدرسة في أمريكا. ما كانش عارف إزاي أتكلم مع الناس، مع أي حد. واكتشف في المدرسة. لا، وأنا أتكلم آه، كلمة جديدة في اليوم اليوم ده. مهم. اليوم اللي بعده أنا هيكون عندي أصحاب. مهم. فعشان كده اللغة في النهاية بتخليني أعمل علاقات وأتواصل مع الناس.
اوكي، فلما اتعلمت الانجليزي والانجليزي بتاعك بقى كويس، بدأت يكون عندك اصحاب مهم. وكل حاجة في حياتك بقت احسن، صح؟ صح، يس. بس آم، من الأول أنا في في أمريكا. آم، أنا كنت I don't know في he's like nerd like it's like كنت دحيح. دحيح is like دحيح. nerd. yeah صح yeah it's like أنا بعت orchestra kid مهم. so كل دحيح وبتلعب في اوركسترا، يا yeah آه، orchestra kid وكل الناس اللي بيعملوا رياضة حاجات زي كده مهم. like I- كانوا عايزين يضربوك. كمان بس they like make fun of me. I don't know. اوكي، انا اسف، كانوا بيتريقوا عليا. ممكن تقول بيتريقوا عليا Yeah. او بيضحكوا عليا. ضحك يضحك is to laugh. We say to Mhm. laugh at someone to make fun of them. Yeah. sorry. No, it's okay. No, like أنا لسه بتعلم. يا بس مش مشكلة. بفكر الناس دي دلوقتي مش مهمة ومش Oh. ممتعة، وحياتنا بقت أحسن من حياتهم. علشان برضو في المدرسة، في مدرستي أنا كمان كان في تنمر is bullying. Mhm. ودلوقتي حياتنا أحسن من حياة ناس كتير من الناس دي، فمش مشكلة. إيه المشكلة؟ Mhm. عادي. إحنا صح. كبرنا وتعلمنا حاجات كتير من التجربة بتاعتنا. خلاص يعني كل حاجة بتحصل في حياتنا بتخلينا الشخص اللي احنا النهاردة. ال- اللغة اللغات العربية بتخليني أعمل تواصل مع الناس في شغلي دلوقتي. انت بتشتغل فين؟ أنا بشتغل في مطعم إيطالي. مطعم ايطالي، جميل. في المطعم ده بتقابل ناس عربية كتير؟ شوية مهم. خصوصا من الخليج. اوكي، ولما بتتكلم معاهم بالعربي انت بتحس ان هم بيحبوا ده قوي ومبسوطين بده؟ أنا بصراحة أنا مش عارف بس حاسس إني متوتر شوية مهم. وعشان كده ببدأ أتلسم اتلعثم أتلسم او ممكن أتلسم تقول اتهته. اتهته كلمة تانية yeah, كمان. yeah. تهته يعني تحت يتلعثم. right yeah, أتلسم. مهم. أنا كان عندي المشكلة دي من صغيري من من السلفادور. اوكي بس مش باينه قوي. بفكر ناس كتير بتتلعثم، بس ممكن انت بتركز عليها اكتر. يعني انا مش بقول ده مش صح، تمام. انا لو اللي انت حاسس بيه صح، بس انا قصدي ما تخليش ده يخلي حاجه في دماغك كبيره. عادي يعني. yeah. تمام. I mean أنا ما عنديش مشكلة إيه، عشان إني بتلسم أنا متعود على كده so أعمل وأتواصل مع الناس بشغلي دلوقتي اللي هو في مطعم يا بس يا بعدين عشان أصحابي وكمان الحب مهم. أنا قررت إني عايز أتكلم عربي. حلو قوي. فعندك آه اصحاب عرب كتير وعلاقتك بيهم بقت احسن بعد العربي. صح يس يس كل أصحابي كلهم معظمهم عربي. طيب، عايز اعرف حاجة. ليه بتحب الثقافة العربية والناس العرب قوي كده؟ آه من الأول مرة إني سمعت أم كلثوم في الجامعة. طيب يا عم، ده حاجة مهمة قوي. طب ما تعالى نرجع للجامعة. اول علاقة ليك بالعربي كانت ام كلثوم. صح بس عشان اكتشفت صوتها كانت كان في قوة قوة power قوي. قوة قوة. مهم. قوة كان في قوة like قوة كبيرة مهم. وكمان
حبيت ازاي تقول ornamentations الاداء performance. في performance. مثلا يا حبيبي يا حبيبي yeah, and then she like ornaments اوكي، درجات الصوت، درجات. درجات الصوت yeah يعني حبيبي. yeah اوكي. and the way and التريحة اوه جميلة قوي. انا اخدت درس موسيقى آه، اسمها كانت world music اها، walk و music. world music so world music، اوكي. موسيقى عالمية. ده كان yeah. ده كان درس في الجامعة بتاعتك صح؟ صح yeah. مهم. و اكتشف أم كلثوم من الأول like اكتشف هو ولا انا؟ مين؟ أنا أنا اكتشفها. بس أنا اكتشف is conjugated right now for he. يس يس أنا أنا اكتشفت أنا اكتشف أم كلثوم. انا اكتشفت ام كلثوم. أنا اكتشفت سوري أنا اكتشفت اور أم كلثوم. اكتشفتها صح كمان. اوكي. اوكي جميل قوي. طيب في الدرس ده الاستاذ هو كان بيعلمكم عن ام كلثوم؟ يا شوية كان في مراجعة على أم كلثوم وكمان عبد الحليم عبد عبد الحليم. اوكي. عبد الحليم بس يا بس مم. المرة دي ما كنتش فاهم هي كلمة اوكي. بس من الأول أنا حبيت صوتها وطريقها بس بعد كده أنا خرجت من الجامعة خرجت ولا وأنا اتخرجت؟ خرجت like انت مرة. سبت الجامعة؟ أنا سبت الجامعة بس أنا did you I, I graduate? I graduate yes So this is اتخرج اتخرج يتخرج is to graduate. يا يتخرج من. أنا اتخرج من أنا اتخرج من الجامعة. مهم. أنا زفت في أوبراس وكمان أنا في أوركستراس حاجات زي كده. كنت ما الفلوس ما كانتش. ما كانتش الفلوس ما كانتش كويس. مهم. عشان كده أنا قررت إني أشتغل في المطعم. اوكي ماشي. جميل قوي. فبالنسبة لي ده دايما ممتع، انت عندك اصحاب عرب اكتر من الاصحاب اللاتين. I mean أنا عندي أصحاب لاتيني بس الحقيقة I don't know عشان اللغة والثقافة. I mean كل أصحابي كلهم عربي. عرب. انت بتحس ان اللاتين والعرب قريبين عرب قوي من بعض؟ like الناس من امريكا اللاتينية والعرب قريبين قوي من بعض؟ أيوة. حاسس إننا قريبين أوي. I mean مثلا تاكوس الباستور في المكسيك. I مهم. mean ده اكلة؟ دي اكلة ولا الأكلة ايه؟ مهم. الأكلة وكمان في آه، كلمات مثلا جاموسة مهم. جاموسة بالمصري بول or water buffalo. مهم. بس في السلفادور جاموسة زي جلد بس جلد مش حقيقي. حقيقي. ح- اوه. ح- yeah جلد like it looks like شبه مهم. زي جلد الحقيقة. شبه الجلد الحقيقي بس مش حقيقي. مش هي شبه الجلد الحقيقي بس مش هي صح. فدي الكلمة بالاسباني او بالسلفاتوري الاسباني. بالسلفادورية وكمان
إيه يعني I should have thought about this. في اكلات في سلفادور شبه الاكلات من الشرق الاوسط، زي لبنان او حاجه زي كده. سمبوسه مش مشكله. لا. um, اوكي. I mean there's في churros بس أصله من المغرب. بس بس في من تاريخ آه، إسبانيا. عندكم ناس So كتير عرب في سلفادور؟ خصوصا من فلسطين. اوكي. انت عارف ليه ده حصل وازاي بقى في ناس كتير من فلسطين زي كده في سلفادور؟ في ناس كتير في السلفادور من فلسطين خصوصا من القدس. جميل جدا. مهم. آم، في ميدان فلسطين في نص السلفادور. في جميل ناس قوي. في نص العاصمة في في السلفادور. اسمه بلاسا فلسطينا. واو، ده جميل و- جدا. وأنا سافرت للسلفادور من 3 سنين، ورحت لمطعم فلسطيني. مهم. كلت شاورما، وكمان كان في مسخن. بس أنا كنت لوحدي، المرة دي أنا طلبت شاورما بس. شاورما بس المرة اللي جاي إن شاء الله هطلب مسخن. أنا بحب مسخن، وكمان توم، اوكي. وكمان زعتر في نفس الوقت، وبالشطة. اه. يا اتكلم. أنا بقيت جعان. اتكلمت لما كنت في المطعم، اتكلمت مع الناس بالعربي ولا بالاسباني؟ المطعم ده الموظفين كانوا من السلفادور. اوكي. ممكن صاحب المكان هو لسه بيتكلم عربي، بس الناس العرب كانوا في السلفادور زمان، like 1950. واو، من زمان قوي. 1900 من زمان أوي. So في generations. من كذا جيل اجيال is generations. من كذا جيل is from several generations. كذا جيل. اوكي. Yeah. طيب، بس السؤال اللي بعده. انت سافرت لبلاد او لكذا بلد في الشرق الاوسط، لحد دلوقتي في الشرق الاوسط سافرت فين؟ أنا سافرت لمصر. مهم. لمصر بس في كل الشرق الاوسط ولا سافرت بلاد عربية تانية؟ سافرت لمصر مهم. بس أنا سافرت لمصر بس. اوكي، بس سافرت المغرب صح؟ او بس أو أنا سافرت اندلسية؟ أو أنا أنا نسيت، آسف معلش. أنا سافرت للمغرب كمان السنة اللي فاتت. اللي فاتت. آه، السنة اللي اوكي. فاتت. طيب الاول احكي لي عن سفرية المغرب، وهل كان ممكن تتكلم عربي مصري في المغرب ولا كان صعب قوي؟ ده كان صعب أوي. وأنا رحت للبازار. لما رحت آه، بازار. اوكي. لما رحت البازار أنا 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 حاولت yes to تو شيت شات. لا لا مو to chit chat فاصل also. افاصل is to bargain. فصل مهم. فصل. مهم. بس بيتكلموا اسباني. So I was اوكي. like بس ده كان صعب أوي. وكمان أنا حاولت أتكلم معهم بالدارجة، بس دارجة صعبة أوي. مثلا لو أنت عايز تروح للمطعم لازم تقول أنا غادي نروح للمطعم، like حاجات زي كده، صعبة. امم
بس وبعدين أنا بقيت مصري يعني it's like okay خلاص خلاص يا بس بما انك بتتكلم مصري خلاص دلوقتي، عايز اسألك، تفتكر لو اتكلمت او لو اتعلمت الدرجة من المغرب مهم. دلوقتي، كنت هتقدر تتكلم مع ناس كتير بالعربي؟ لو انت اخترت الدرجة المغربية بدل مهم. المصري، تفتكر ده كان هيكون احسن؟ كان ممكن تتكلم مع ناس كتير ولا؟ الدرجة صعبة أوي like I mean مختلف عن آه، اللغات المصرية وكمان اللبنانية. مهم. حاسس إن اللغة المصرية ساعدتني أتعلم وأتعلم لغة هي لغة مختلفة عن اللغة المصرية. اوكي. فبالنسبة لك المصري بيخلي ناس كتير تفهمك، وبتخليك كمان تقدر تفهم ناس اكتر. صح. اوكي، فهمت قصدك. ماشي، فده كان في المغرب. بس تعال نتكلم كمان شوية عن المغرب. انت شفت ايه لما كنت هناك؟ ايه الحاجات اللي حبيتها هناك؟ رحت اي مدن في المغرب؟ الاكل كان حلو؟ الاكل. الأكل كان حلو كان حلو أوي. أنا رحت للجبل أطلس وكمان رحت المدينة الصغيرة في آه، في الجبل أطلس اسمها كانت آم، يس ست فاطمة ست فاطمة. اسمها كان وكمان ست فاطمة، اوكي. يا اتليت فوق وشفت الشلال. جميل جدا. الشلال كان حلو قوي. في مدينة آه، اسمها الست فاطمة. ست فاطمة صح يا. جنب ايه المدينة دي؟ علشان الاسم ست فاطمة مش مشهور. ايه المدينة المشهورة الكبيرة جنب الست فاطمة؟ كان مراكش. مراكش، اوكي. فرحت مراكش. رحت فين كمان؟ أنا رحت لمراكش وقعدت في رياض من في رياضات كتير or right صح. رياضات سبورتس. no more like رياض يعني بيت or hotel or فندق. اوكي، ده قصدك. ماشي ماشي، في yeah, فنادق كتير، ده مكان سياحي، تمام. yeah. ده كان مغامرة. ده كانت مغامرة جميلة قوي. مهم. كنت في آه مدن تانية؟ كنت في مدن تانية غير مراكش؟ لا أنا غير مراكش. أنا رحت لست فاطمة بس. اوكي. جربت الحمام المغربي؟ لا المرة اوكي. اللي جاية yeah. اوكي، عايز تروح أيوة. الحمام المغربي. تمام. ايه الاكل المغربي اللي انت اكلته وكان جميل جدا؟ التاجين. بس التاجين بسمك. أنا اوف. أنا بحب بده. والتاجين خروف. خروف خروف، لام، خروف شيب. خروف يا مهم. خروف. وايه تاني؟ اوه يا انا اشتريت عود. آم، بس ايه تاني؟ اوه وانا الاول مره اني رحت ل ال اوكي هلا وال حلق، حلاق، حلاق. الحلاق. مهم. الحلاق. مهم. الحلاق مهم. يا just عشان انا مراكش عشان كده يا so كان حلاق كويس. آه، كان كان كويس. فانت سافرت لمصر بعد المغرب، صح؟ لا قبل المغرب. اوكي، ماشي. قول لي عن السفرية بتاعت مصر، وايه اللي حصل في الرحلة دي، وشفت ايه؟ من أول مرة oh my god أنا بقيت متوتر قوي. ما كنتش عارف ازاي أكلم أي أي حد
like انا سمعت ناس بيتكلموا عربي، بس انا حسيت متوتر قوي. اتلصت اتلصت اتلعثمت. اتلصمت كتير، مهم. like كتير من اللازم. التاني وانا بس بعد نص ساعة انا رحت للفرونت ديسك. انا شفت نوتس بتاعي. مهم. انا عندي اجندة او اجندة. ماشي. yeah. مهم. و... وانا بتعلم كلمة جديدة. انا مهم. سو بصيت ب... على الكلمات ب... بتاعتك. اوكي. yeah. Yeah. So, ما كنتش عارف ازاي اكلم مع الناس، بس رحت للفرونت ديسك. انا سألت عن فين الجيم فين، و فين انا جعان قوي. انا عايز افطر. انا عايز مهم. افطر. و انا اكتشفت عصير مانجا. مهم. طاسة. Oh my god, it's so good. طازة طازة طازة. مهم. طازة مهم. طازة. أنا أكتشف عصير مانجا طاسة. طاسة. زد آه، طازة. طازة مهم. طازة. No, آه، طاسة is something else. طاسة is a frying pan. A frying pan. yeah, interesting. مهم. Because okay, so wait, The one أنا that the one that came to Spanish is the frying pan actually. okay, so okay, This is so Tazah. طازة. طاسة. No, not صا. Okay, طازة طازة Mhm. طاسة. Oh, it's simple. It's smaller. It's a okay. It's not as complicated. Okay, طاسة. Mhm. No, you went again So back. You have to okay, remember like it's like a mosquito. طازة. طازة Yes. طازة. Yes. Okay. Okay. في مسافة. No, Mhm. no, there's like a little break. في طازة. مش المسافة، هي الزد في ذا and سا. طا صه is frying pan. طا ظه is fresh. Okay. طازة. Yes. It's more like a طازة. Z than it is like a C. I know for Spanish people طازة. because you don't have so many Z's in your language. طازة. Like في الأسباني مفيش Z كتير ودي مشكلة. طازة. بس في العربي في Z زي Yeah. الإنجليزي. طازة. Yes, بالظبط. طازة. So it's more like zebra than it is like zebra or cyber. Mhm. عصير مانجا طازة. بالظبط. اوكي. Mhm. انا اكتشف عصير مانجا طازة. وكان جميل صح العصير المانجا في جميل. مصر. وكمان الجنة. وكمان حواوشي. انا بحب الحواوشي. وأم علي. أم علي وأبو آه، علي وعيلة علي. بعد صح يا أو وأنا كنت في مصر. أنا كلت في لوكسور. We? Do you want to use we? آه no. لما أنا كنت في لوكسور جربت حمام محشي. حمام محشي. واو. yeah. اوكي. حمام محشي. yes. اوف ده جميل قوي. بس انت yeah. انت كنت خايف في الاول زي لايك سنيلز كده حمام محشي لا no. أنا غريب شوي. I mean like أنا قلت أنا قلتها كلها like في like اوكي اوكي. بالعظم بكل حاجة. yeah. اوكي. عشان هل هو مهم. علمني ازاي اكل حمام محشي. اوكي. يعني اوكي. أنا طيب انت سافرت للرحلة في مصر مهم. مع جروب صح؟ مع جروب صح. وكنت في رحله فول انكلوسيف او اول انكلوسيف. اول انكلوسيف يعني كل حاجه من اوتيل لمكان لمكان، كان في حاجات، كان في خطه لكل حاجه صح. يس صح. يعني كانت في خطة في كل حاجة صح. ليه كل حاجه. ليه كل حاجة. بس انت كنت الوحيد من الجروب اللي بيتكلم عربي. أنا كنت في الجروب
إني بيحاول يتكلم عربي. اوكي، كنت بس الوحيد اللي بيحاول يتكلم عربي، ماشي. بس يا الآخر آه، الآخر يوم أنا رحت لوحدي لخانة خليلي. اوكي، بس علشان كنت الوحيد اللي بيتكلم عربي، كان عندك تجربة مختلفة او احسن من الناس التانية؟ يعني كان ممكن تاكل اكل مختلف، عرفت حاجات اكتر من الناس التانية، جربت حاجات اكتر؟ ده سؤالي. أنا رحت للشارع، أنا أكلت حواوشي، وكمان جربت أول مرة لونه أخضر، ملوخية. ملوخية. مش محتاج تقول يس. حاجة تاني. بس ملوخية. It's like يا charade, you play charade. اول حاجة لونها اخضر، ملوخية ملوخية. لونه أخضر، ملوخية. آه، حبيت أنا حبيت طعمها، مهم. بس في نفس الوقت ما ما حبيتش ازاي تقول like the شك... ش... ش... texture. الشكل او لزوجة is like how it's like sliminess. الزوجة. اللزوجة بتاعتها. طيب مهم. صح يا او ما كان القوام is the structure. Yeah. تمام. ما بحبش القوام بتاعها. انا فاهم، ودي نفس الحاجة مع كل الناس. دايما المصريين بيقولوا قصتك مع الملوخية هتكون واحدة من اتنين: بتحبها او مش بتحبها، او بتحبها وبتفكر لما هرجع مصر مهم. انا هاكل ملوخية مرة تانية، ممكن اكتر من كده. اوكي، بس دلوقتي يا اتعودت. بس يا فممكن تقول انت دلوقتي اتعودت على الطعم. انا تعود على الطعم، بس خصوصا انا تعود على قوام او يكتب اللزوجة او القوام. شكل الملوخية. القوام. مهم. جميل قوي. اوكي، طيب الناس التانية اللي انت سافرت معاهم، حد منهم جرب الملوخية؟ حد منهم جرب الحاجات دي؟ لا انا كنت لوحدي. اوكي. ف... ف... ف- بس فالملوخية انا كنت والحمام والحواوشي انت بس اللي جربتهم؟ صح يا اوكي. ف يا لما انا قلت نفسي بين نفسي انا قلت بيني وبين نفسي، بيني بيني وبين نفسي. مهم. ما قلتلوش اني ألف نفسي. حبيته بيني وبين نفسي، وما قلتلوش ألف نفسي. يا بالظبط. شيرين يا شيرين يا شيرين. بحب شيرين. Oh my god, I مم. love that song. أغنية جميلة. كل الحب الدنيا دي قلبي ليك. في قلبي ليك. انت اغلى الناس اللي هي روحي فيك. ده انت لو قدام عينيا اشتاق ليك. اوه ماي جاد، انا سمعت الاغنيه دي وانا لما انا كنت في الجيم وفي طريق في شغلي، مهم. عشان عايز انا دايما عايز اتمرن عربي. مهم. آم، عشان انا مشيت من جرين زون، انا كنت بشتغل في جرين زون مطعم عربي. معلش هي اي وقت فاضي، empty time, free time. وقت فاضي. لا مش وقت فاضي، more like opportunities. ما كانش عندي اي فرصة. فرصة صح yeah. مهم. هي فرصة لما هقدر أتمرن عربي غير امارس، like اتمرن is more أمارس related to physical. يمارس is more to practice. أمارس عربي yeah. Yeah so um, بعد البودكاست ده أنا حاسس أحسن من قبل كده. حلو. حاسس كأني في like is it تقول concert في حفلة or موسيقية. في حفلة موسيقية. I mean بتفكرني بتفكرك بكل آه حاجة حصلت في yeah آخر yeah it's like كام okay سنة. like
مثلا مدرس بتاعي في الجامعة، مهم. المدرس تشيلو على طول قالت لي مدرسة، مهم. قالت لي لو انت عايز تحسن، تحسن. تحسن عايز تحسن تشيلو وأي حاجة في حياتك. آه هي قالت لي you're never gonna be ready. انت مش هتكون جاهز بالظبط، عمرك ما هتكون جاهز. حبيبي، انا دايما بقول للناس، لو انت عايز تتعلم تركب العجلة، اول خطوة اركب العجلة. Yeah, فاهم قصدي؟ like like لازم تركب العجلة عشان تتعلم. مفيش حاجة اسمها نظريا theoretically العجلة mhm, بتشتغل كده. لا، mhm, اركب العجلة، yeah, like get on the bike، yeah, وبعدين ابدأ اتعلم العجلة. بس مفيش حاجة yeah. اسمها بس قول لي يعني ايه عجلة. Actually, yeah, no, but yeah, so yeah, so هي literally like لو انت تحسن مهم. هي حاجة في حياتك. لو تحسن مش تحسن، تحس تحسن. مهم. تحسن مهم. بعرف اني ممكن هبقى ميم بعد البودكاست دي، بس انا يعني مش مهم يعني like مش مهتم بالظبط. مش مهتم. بس هنشوف we'll بالظبط. see. طيب طيب. اوكي ماشي. طيب اوكي. خلاص، علشان هنخلص الحلقة دي، شكرا مهم. يا ريني، وشكرا للناس اللي بيشوفونا. ولو بتحبوا الحلقة دي وبتحبوا البودكاست، يا ريت تكتبوا كومنت، ويا ريت تعملوا لايك وسبسكرايب علشان تشوفوا حلقات اكتر. وشكرا، وشكرا يا ريني، واتبسطت بالحلقة دي معاك. عفوا حبيبي. وهشوفك في الدرس المرة الجاية. يا اشوفك بكره هشوفك بكرة، ان ماشي. شاء الله. يلا، مع السلامه حبيبي. يومك حلو، سلام.